السلام عليكم ورحمة الله. ان شاء الله النهاردة جايبالكم وصفة سحرية لعلاج البرد. طبعا تغيير الجو الايام دي والناس كلها عندها برد وكده، انا واحدة من الناس عندي برد، فجايبالكم النهاردة وصفة فظيعة للبرد. معايا كده مكونين: الليمون والعسل الابيض، معلقة عسل ابيض، معلقة كبيرة عسل ابيض وليمونة. مكونين موجودين عندك في البيت من غير علاج ولا اي حاجة، والنتيجة هايلة. هعصر كده الليمون على العسل اهو. طبعا العسل والليمون اصلا ليهم فوائد كتيرة جدا، هقلبه بقى كده كويس. تاخدي منه على الريق اول لما تصحي الصبح، وتاخدي منه بقى كذا مرة في اليوم، يعني على قد ما تقدري خدي منه، وان شاء الله بالشفاء العاجل للجميع يا رب. ان شاء الله الوصفة دي تعجبكم، وانا متأكدة انها تعجبكم ان شاء الله، واتمنى الشفاء للجميع. سلام.